علمتني شيئا رامي عبد الوهاب. مر صديقي ثاقب على رجل يتحدث بالهاتف فقال: يا له من هاتف رائع! فسقط الهاتف على الأرض وتكسر إلى 100 قطعة ولم يبق منه إلا هذا. ثم مر ليرى ساعة في يد أحدهم فقال: يا لها من ساعة رائعة! فسقطت الساعة على الأرض وتكسرت إلى 1000 قطعة ولم يبق منها إلا هذه. ثم دخل إلى مطعم فوجد قطعة ثريا ساطعة في وسط المطعم فقال: يا لها من ثريا رائعة! فإذا بالثريا تبقى مكانها. وبعد أن تناول الطعام وأثناء خروجه سقطت الثريا على الأرض وتكسرت إلى 100,000 قطعة ولم يبق منها إلا هذه ولكنها لا تعلم. وقال صديقي ثاقب: يا لها من ثريا عنيدة، لقد أخذت مني وقتا طويلا. رئيس المسابقة، الحضور الكرام، أردت أن أنصح صديقي ثاقب ولكني خفت ألا تأتي النصيحة بهدفها، ففكرت في مشاكل الناصحين فوجدت شخصا ينصح ويؤمن المنصوح أنه يحقق مصلحة شخصية. ما رأيك أن تبدأ معي هذا المشروع لأني أفهم فيه أكثر وأستطيع أن أسرق وأستطيع أن أجعلك تزني أرباحك أكثر؟ ووجدت ناصحا آخر ينصح ليشعرك أنه أفضل منك. أنت فاشل يا عزيزي، فعندما كنت في سنك كنت الأول على المدرسة والأول على المحافظة. ما هي فصيلة دمك؟ فصيلة دمك بي عندما كنت في سنك كانت فصيلة دمي لا تقل عن الإيه؟ وناصح ثالث ينصح نصيحة هي أقرب إلى الفضيحة، فعندما ينصح شخص ينصحه على الملأ ويقول: لقد رأيتك بعيني في نهار رمضان وأنت لا أريد أن أتحدث، ستر الله عليك. ثم يتعجب بعد ذلك لماذا لم يستجب إلى الفضيحة النصيحة. من هذا قررت أن تكون نصيحتي معتدلة، وعندما ذهبت كي أنصح صديقي وجدت حاجزا آخر، لأن بعض المنصوحين لا يستجيبوا إلى النصيحة بسهولة، فمنهم من يقاطعك أثناء إعطائه النصيحة. ما رأيك أن تريدني أن أذهب؟ ما رأيك أن حاولت مرارا وتكرارا. ما رأيك أن تبحث؟ بحثت في كل شيء ولم أجد شيئا. ثم يقول لك منفعلا: ألم تعطيني النصيحة؟ ومنصوح آخر هو غاية في الروعة، يستمع إليك بكل إنصات ويبدي الاقتناع الكامل بالنصيحة ثم يفعل عكسها تماما. فعندما تنصح أحدهم بفوائد الطعام الصحي يكافئك بدعوة في مطعم للوجبات السريعة. ومنصوح ثالث يقلب النصيحة على الناصح، فعندما ينصح أحدهم: عليك ألا تكون مسرفا يا عزيزي، بل عليك أنت ألا تكون بخيلا، وكان أجدر بك أن تنصح نفسك يا أخي. قررت أن أنصح صديقي على كل حال، وأن تكون نصيحتي تجمع بين الحب والمرح. عندما ذهبت إلى صديقي ثاقب وجدته حزينا. ما
ماذا يحزنك يا عزيزي؟ الناس ينفرون مني ولا أعرف السبب. هل تعرفون السبب؟ يا صديقي الثاقب، هل تعلم أنك علمتني شيئا؟ أنا علمتك أنت؟ نعم، فأنت تتقن عملك وتركز على أهدافك، فعندما تضع هدفا أمامك تركز عليه حتى تحققه، حتى وإن كان عنيدا. بعدما خسر صديقي ثاقب كل شيء وخسر أصدقائه شعر بالندم وتذكر نصيحتي وقرر أن يتغير. سيدي رئيس المسابقة، الحضور الكرام، النصح من أهم مقومات النجاح، ولكن يجب أن تكون النصيحة بالطريقة الصحيحة بدون تجريح أو إساءة، وأن تراعي مشاكل الناصحين والمشاكل التي عند المنصوحين. وكما قال الإمام الشافعي: تعمدني بنصحك في انفرادي وجنبني النصيحة في الجماعة، فإن النصح بين الناس نوع من التوبيخ لا أرضى استماعه، وإن خالفتني وعصيت قولي فلا تجزع إذا لم تعط طاعة. مرت فترة وذهبت فوجدت صديقي ثاقب جالس مع شخص ينصحه، فقال له: هل تعلم أنك علمتني شيئا؟ فجئته من خلفه مسرعا، قلت: يا لها من نصيحة رائعة، فإذا بالنصيحة تبقى في قلوبنا وعقولنا، لنبدأ نصيحة من نحب بعلمتني شيئا. عودة الأولى. هذا جواله. ما شاء الله تبارك الله عليك. المحكمين احتساب عبد الرؤوف. الفائز بالمركز الثاني في الخطابة العالمية في المسابقة العربية لساتاك 2016 رامي عبد الوهاب. رامي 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 صح يا رامي. ثاقب. كيف كان السبيتش حق بيوي؟